دونك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم، مرحبا بالناس الجداد ومرحبا بالناس القدام. دونك يلا تبع معايا الله يخليك. كيف كتشوف معايا هنا لو ترونسبور سي سامبل. شنو هو لو ترونسبور؟ اي حاجه درتيها ما بين لو كليون لو فورنيسور راه كيكون ان ترونسبورتور. يعني لو ترونسبور شي حاجه مهمه سوا في لاشا سوا في الفونت. غادي نشوفوا الانواع ديالو. فاش كيكون ترونسبور كيف كتشوف هنا كاينين ثلاثه ديال الانواع. كاين النوع الاول اللي هو ترونسبور اسوري باغ ان تيير، كنسميوه ترونسبور باغ ديبور. وكاين دوزيام ترونسبور هو ترونسبور كيكون اسوري باغ لي مويان دو فورنيسور. يعني الترونسبور هاد النوع ديال من الترونسبور كيديروا لو فورنيسور من عنده لو كليون، كنسميوه فورفيتير او فاكتوري. يعني انت فاش تلقى في ليكزيرسيس باغ ديبور ولا باغ ان تيير عرفوا راه هاد النوع. اما لا قال لك بلا راه اسوري باغ لو فورنيسور ولا قال لك فورفيتير او فاكتوري، عرف راه لو فورنيسور هو اللي دارو. خاصك تميز كل واحد بوحديته. بالنسبه للنوع الثالث هو كيكون ترونسبور اسوري باغ لو كليون. يعني لو كليون اللي دارو، الكليان هو اللي جاهز سلعته من عند الفورنيسور وداها للشركه ديالو. في هذه الحاله هذه فاش كيكون دارو لو كليون كيقول لك بلا كونطابلومون كيكون هاد لو ترونسبور ما كيتفاكتوراش وما كيتكونطابيليزاش. علاش؟ حيت لو كليون هو اللي دارو، ما يمكنش يحسبوا على راسو في الحاله فاش كيدير لاشا. داكوغ. دونك الكليان هذيك السلعه باع عليه لو فورنيسور بغى يهزها راه يجي يهزها، ما بغاش كيقول ليه دير لي انت الترونسبور وحسبوا عليا ونخلصك. دونك هادو هما الانواع اللي بغيتك تركز عليهم، لو ترونسبور باغ ديبور و لو ترونسبور فورفيتير. لو ترونسبور باغ ديبور هو اسوري باغ ان تيير، يعني شركه هي اللي جات دارت لو ترونسبور ما بين لو فورنيسور وما بين لو كليون. باغ كونطخ لو ترونسبور فورفيتير كيكون لو فورنيسور هو اللي دارو. كتلقى بلا عنده طونوبيل في لا سوسيتي كيعيط للشيفور ديالو كيقول ليه الله يحفظك هز هاد لا مارشانديز ولا هز هاد لو برودوي فيني وديه ليا الكليان فلان فلاني، بحيث ان لو فورنيسور كيصاوب اون فاكتور كيدير فيها ترونسبور وداك لو برودوي فيني ياك باش يفاكتوري على لو كليون. داكوغ. دونك كل نوع خاصنا نعرفوا شنو كيعني، شنو هو لو تريتمون كونطابل ديالو وشنا هي لا تيفيا اللي كنحسبوه عليها. يعني لو تيفيا لا تيفيا اللي كنا شفنا في الدرس الثالث خاصك تعرف انها كل بريستاسيون عندها ولا كل ناتور دوبيراسيون يعني عندها واحد لوطو ديال لا تيفيا اللي كنخلصوه للدوله. داكوغ. يلا شوف معايا النوع الاول اللي هو لو ترونسبور باغ ديبور. شوف معايا الاول لو ترونسبور باغ ديبور. دونك كي كتشوف هنا لو ترونسبور باغ ديبور يعني لو ترونسبور ديبور كتكون شركه هي اللي جات دارت لو ترونسبور وغادي يخلصها الفورنيسور وغادي يحسبها على لو كليون. يعني لو ترونسبور ديبور لا تيفيا ديالو كتكون 14%. لو تريتمون كونطابل خاصك تعرف ان هذاك لو ترونسبور ديبور شنو كيكونطابيليزي لو فورنيسور فين كيدخل فاش من كونت، وخصك تعرف ان لو كليون شنو هو تا هو كيكونطابيليزي. يلا تبع معايا مزيان باش نوريك لو فورنيسور شنو كيكونطابيليزي فاش كيكون عندنا فشي اوبيراسيون لو ترونسبور ديبور. يعني شركه اللي جات دارت لو ترونسبور الفورنيسور باش يوصل السلعه لو كليون. يعني التيفيا كتكون 14%. يعني لو تريتمون كونطابل خاصك تعرف بلا في لو فورنيسور عنده دو زيتاب. ليطاب الاولى شنو كيدير؟ اول حاجه كيديبيتي لو كونط 61426. هاد لو كونط سي ان كونط دو شارج وما تبقاش تفرج فيا، حل بلون كونطابل وشوف هاد لو كونط باش تعقل عليه ونوطي حداه امتى كنستعملوه. يلا حل معايا الله يرضي عليك داك البلون كونطابل وجبد الصفحه غتجبد ليا الصفحه 19 وغادي تمشي ليا نيشان لو نيميرو دو كونط 61 42 6 ترونسبور سور فونت. داكوغ.
دونك هاد لو ترونسبور سور فونت كيقيدو لو كونت لو فورنيسور فين؟ في الديبي. داكوغ؟ فهمتو ان هاد لو كونت ديال ترونسبور سور فونت كيقيدو لو فورنيسور في الديبي. في الكريدي شنو كيقيد بلوتو جو ميكسكوز، قلنا لو فورنيسور في الديبي اشنو غيقيد ترونسبور سور فونت 61426 وغيقيد تحت منو تيفيا ريكوبيرابل سور شارج لو نيميرو دو كونت ديالها 34552. غتمشي للصفحه شحال؟ غتمشي للصفحه اللي كاينه في الكلاس 3 باش تعرف النمره، يعني لو نيميرو دو كونت ديال TVA على لو ترونسبور باغ ديبور. دونك TVA على لو ترونسبور باغ ديبور لو نيميرو دو كونت ديالها 3455 جوج TVA ريكوبيرابل سور شارج. هادو هما لي كونت اللي كيدير لو فورنيسور فين؟ في الديبي فاش كيبغي يكون يعني يخلص يكون عندنا لو ترونسبور باغ ديبور. بالنسبه لا تيفيا كاين اللي غيقول لي استاذ شحال لو طو ديالها؟ لو طو ديال تيفيا ها هو درتو لك هنا 14%. غتشد داك لو ترونسبور سور فونت اور تاكس غتضربو في 14% غيعطيك لو مونطون ديال تيفيا. دونك هاد لي دو كونت اللي وريتك كيقيدهم لو فورنيسور فين؟ في الديبي. دابا غنشوفو في الكريدي شنو غيكونطابيليزي. اي بوي اون كريدي لو كونت 61 اللي هو لاكيس ولا كيقيد لا بنك. دونك اول ايطاب كيديرها لو فورنيسور فاش كيكون عندنا لو ترونسبور باغ ديبور كيديبيتي لو كونت ترونسبور سور فونت النمره ديالو ها هي تيفيا ريكوبيرابل تحت منه ها النمره ديالها. هادشي في الديبي. وفي الكريدي اش كيكون يا اما لاكيس يا اما لا بنك. دونك هذه هي اول ايطاب كيديرها لو فورنيسور. يعني فاش كتجي الشركه كدير ترونسبور للكليان الفورنيسور ويديه للكليان كيخلص الفورنيسور ديك الشركه اللي هي انترميديير ما بين الكليان وما بين الفورنيسور كيخلصها يا اما باغ كيس يا اما باغ بنك. كيديبيتي لو كونت ترونسبور كيديبيتي لو كونت تيفيا سور شارج ريكوبيرابل سور شارج على الترونسبور وكيكريديتي لا بنك ولا لا كيس. دونك هذه هي اول ايطاب كيديرها لو فورنيسور. غنمشيو دابا الدوزيام ايطاب. داكوغ؟ فاش غيبغي ياك يكونطابيليزي لو فورنيسور لا فونت، يعني فاش غيبغي يدير الفونت دو مارشانديز ولا مثلا فاش غيبغي يبيع للكليان. دابا فاش غيبغي يبيع للكليان اش خصو يدير؟ خاصو يفاكتيري عليه السلعه اللي غيبيع ليه و اون ميم طون داك لو ترونسبور اللي دار ليه، حيت ما يمكنش انه الترونسبور يديرو لو فورنيسور وما يحسبوش على لو كليان. داكوغ؟ دونك كيعيط ليه في التليفون الكليان كيقول لي الله يرحم لك الوالدين دير لي الترونسبور من عندك وحسبوا عليا. هاد الحاله هادي هي اللي غنشوفوها في دوزيام ايطاب. دونك دوزيام ايطاب قال لك دون لا كونطابيليزاسيون دو لا فونت اش كيدير لو فورنيسور اون كريدي لي كونت. اش غيكريديتي هاد لي كونت ترونسبور سور فونت و ايطا تيفيا ريكوبيرابل. كاين اللي غيقول لي استاذ علاش هادو درتيهم في الكريدي في ليطاب الثانيه؟ غنقول لك بلا لو فورنيسور خاص هاد لو ترونسبور اللي خلصو في ليطاب الاولى للشركه خاصو يانيلوه، يعني خصو يفاكتوريه على الكليان. باش يفاكتوري على الكليان خاصو يدي هادوك لي دو كونت اللي دارهم في الديبي خاصهم يديهم للكريدي باش يحسب، يعني باش يانيلي داك لو ترونسبور اللي خلصو لديك الشركه ويتخلص فيه من عند الكليان. دونك اش كيدير ترونسبور سور فونت فين؟ في الكريدي. وكيدير في الكريدي عاوتاني ايطا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج. دونك عرفتك ما فهمتيش داكشي علاش جبت لك واحد ليكزامبل اللي هو تري سامبل وغادي تحاول نخرجو انا وياك باش تفرح راسك وتفرح الميمه، ولكن بشرط ما تبقاش تفرج فيا. فيق معايا حمادي وفيقي معايا الشعيبيه ولا الشعبيه سي لا ميم شوز بيان سور في اطار المستملحات وتقويه العضلات. دونك ليكزامبل هو هذا، ها هو
كلشي كيبان ليه ليكزامبل، كلشي كيبان ليه ليكزامبل. واش ليكزامبل كلشي كيبان ليه؟ دونك بلا ما تشوف لا سوليسيون حاول انك تشوف ليكزامبل وتخرجو لراسك باش انك تعلم. باسكو لا شتي لا سوليسيون ديال ليكزامبل ولا ديال ليكزارسيس ما غاديش طبق داكشي اللي شرحت لك، يعني ما غتكونش راسك ما غتبينش ليا بلا راك فهمتي. ليكزامبل اش كيقول لك؟ لو 15 افريل لونتربريز دارت فونت اكريدي، يعني باعت لواحد الكليان اكريدي، فونت اكريدي او كليون اس ام تي، المونطون بروت شحال؟ 25000 درهم. عطات الكليان ديالها 5% ديال الغوميز ريدكسيون كوميرسيال، تي في 20%، يعني تي في على الفونت ديال المارشانديز 20%، والترونسبور قال لك ان لو فورنيسور خلص ترونسبور اون اسبيس 500 درهم ياك، وقال لك تي في على الترونسبور اللي خلص الفورنيسور الشركه اللي كدير الترونسبور لو طو ديالها هو 14%. لا فاكتور نيميرو 33. دونك انت شنو غادي دير؟ الله يخليك غادي تحاول انك تصاوب لا فاكتور ديال الترونسبور اللي غيخلص الفورنيسور للشركه، وغتصاوب ليا لا فاكتور ديال الفونت للكليان، ومن وراها اش غدير؟ قال لك هنا باسي لي زيكريتور نيسيسير شي لو كليون اي شي لو فورنيسور، يعني هاد لوبيراسيون هادي غدير ليا لا كونطابيليزاسيون ديالها في الجورنال عند لو كليون وعند لو فورنيسور باش نشوفك واش فهمتي يا حمادي ولا ما فهمتيش. داكور؟ دونك يلا تبع معايا هنايا باش نشوف معاك لا سوليسيون، باسكو اوني دون ان كور اللي كنشرح لك فيه باش تفهم كتر. من غنمشيو لي زيكزام ولي زيكزارسيس غنخليك تخرج لراسك، ولكن ما هادشي ما كيمنعش انك من نساليو لو لايف خاصك تعاود لو لايف وخاصك تعاود هادشي لراسك بلا ما تشوف لا كوريكسيون. داكوغ؟ دونك دابا غنمشيو وغادي نخرجو لا فاكتور ديال الترونسبور، يعني لا فاكتور اللي غيخلص لينا هاد لو ترونسبور. ما تنساش هاد لو ترونسبور راه هو لو ترونسبور باغ ديبور. علاش؟ حيت جا قال لي ان لو ترونسبور ياك تي في عليه 14%. دونك باش كتميز باغ ديبور و فورفيتير، باغ ديبور كتكون لو طو ديال تي في ديالو 14% وكتكون شركه اللي جات دارتو. باغ كونطخ فورفيتير ترونسبور فورفيتير كيكون لو فورنيسور هو اللي دارو من عنده في الشركه، وفاكتورا على الكليان يعني كيكون دارو من عنده. دونك دابا غنديرو لا فاكتور ديال ترونسبور. لا فاكتور ديال ترونسبور كتكون سولمون على الفورنيسور، يعني كياخدها لو فورنيسور. لو فورنيسور هو اللي كيكون كيخلص ديك الشركه اللي كدير ترونسبور باغ ديبور، يعني واحد لانترميديير هو اللي جا دار ترونسبور. واش ديما كتكون عندنا التافيه من كيكون ترونسبور؟ وي بيان سور، اي حاجه درتيها ليطا كتقول لك اعطيني الباي ديالي. هذاك الباي ديالها كيكون عباره عن ضريبه على القيمه المضافه، وماشي انت تاخدي الباي ديالك والدوله ما تعطيهاش الباي ديالها. الله يخليك وكون معايا على القرص. دونك دابا غنشوفوا لا فاكتور ديالاش ديال ترونسبور. دونك اول حاجه الترونسبور، هذاك لو ترونسبورتور اللي غيدير لنا الترونسبور للكليان غيصيفط لينا هاد لا فاكتور، حاسب علينا الترونسبور قال لنا 500 درهم، ها هي المونطون ديال الترونسبور. تي في عليه 14% هي هادي. كيفاش حسبتها؟ حسبت 500 ترونسبور وضربته في 14%. دونك انا لو فورنيسور شحال غيخلص لداك لو ترونسبورتور؟ غيخلص ليه 570، غيشد 500 وغيزيد عليها الضريبه على الترونسبور على القيمه المضافه ديال الترونسبور غتعطيه 570. دونك لو فورنيسور باش يوصل السلعه للكليان جاب شركه باش دير ليه الترونسبور وخلصها ب 570 درهم. داكوغ؟ من وراء هاد لا فاكتور غيدير لها لو فورنيسور لا كونطابيليزاسيون عنده في الجورنال. اش غيدير؟ نهار 15 شهر 4 لو فورنيسور خلص لو ترونسبورتور ب 570 درهم،
يعني غيديبيتي لو كونط ترونسبور سور فونت 61426. غيدير تحت منه ايطا تي في ريكوبيرابل سور شارج 14%. نيميرو دو كونط ديالها 34552. وغيكريديتي لا كيس. علاش غيكريديتي لا كيس؟ حيت قال لي ان لو ترونسبور ريغلي اون اسبيس، خلصوا لو فورنيسور للشركه اون اسبيس، ها هو كيس. لو مونطون، لي مونطون منين غنجيبو من لا فاكتور. ترونسبور سور فونت كيدخل بالمونطون ديال اور تاكس ديال ترونسبور، تي في كتدخل بلو مونطون ديال تي في، او لا كيس هو الثمن اللي خلص الترونسبورتور، يعني نيتا بي. داكوغ. وهنا في الليبيلي كندير فاكتور نيميرو ديال هذيك لو ترونسبور. داكوغ. دونك دابا غادي نمشي وغادي نصاوب لا فاكتور ديال الفونت، يعني لا فاكتور ديال الفونت دو مارشانديز هي هادي. دونك لا فاكتور ديال الفونت باش نخرجها خصني نعرف شنو هما لي كومبوزون ديالها. اول حاجه لي كومبوزون ديال لا فاكتور دو فونت، عندي مونطون بروت ديالها 25000 درهم. ديجا عطيت للكليان واحد الريدكسيون كوميرسيال ديال غوميز 5%، والتي في على ديك الفونت دو مارشانديز 20%. دونك هادو هما لي كومبوزون ديال لا فاكتور دو فونت. تري بيان. دونك هما هادو، شوف معايا هنا مزيان. دونك لا فاكتور دو فونت، فاكتور دو فونت 15 شهر 4 كيكون كياخدها له، يعني كيصاوبها له فورنيسور وكيصيفطها للكليان. كتبقى كوبي عند فورنيسور وكوبي عند لو كليان. لو كوبي كل واحد باش كيدير بها لا كونطابيليزاسيون. دونك لا فاكتور دو فونت ها هي، غنوريك كيفاش حسبتها باش ما تمشي ان شاء الله بوحديتك وتريح مع شي كويس ديال اتاي وكاس العصير وشويه الكركاع والبيستاج. بيان سور غيكون غالي عليك، ولكن في لا فاكتور راه رخيص. بيان سور غادي تحاول انك تخرجها لراسك. دونك المونطون بغيت بشحال بعت للكليان؟ 25000. شحال عطيتو في الغوميز؟ 5%. تري بيان. ها هي. دونك اول حاجه المونطون بغيت هو 25000 درهم باش بعت السلعه. عطيت الكليان ديالي 5% ديال الغوميز، نقصت عليه 5%، عطيتو تخفيض ديال 5%، 1250. داكوغ. من ورا لي ريدكسيون كوميرسيال، يعني من ورا الغوميز ولا الغابي ولا ريستورن، كيعطيني النيت كوميرسيال. من ورا النيت كوميرسيال خاصني نحسب التي في على الفونت، يعني على التي في على ديك السلعه اللي غنبيع للكليان. حيت ابو كعبو باش شنو قلت لك انا؟ قلت لك الدوله ديما داخله معاك، يعني اي حاجه بعتيها خاصك تعطيها الباي ديالها. الا ما عطيتيهاش الباي ديالها غادي تزلق، غتمشي فيها حمادي. دونك من ورا التي في اللي هي 20% على الفونت دو مارشانديز، كتجي خاصك تفاكتوري على الكليان ديالك داك لو ترونسبور اللي خلصتي لو ترونسبورتور. يعني خاصك هاد لا فاكتور ديالاش اللي عطاك لو ترونسبورتور باش دالك السلعه للكليان، خاصك تحسبها على الكليان ديالك، ماشي نتايا تخلصها من جيبك. خاصك تحسبها على الكليان. اش كدير؟ كتشد هاد لا فاكتور هادي وكتشد وكتحطها هنا. ها لو مونطون ديال الترونسبور اللي خلصتي، ها التي في ديال 14% اللي خلصتي. داكوغ. يلا اجي نشوف معاك دابا لو كالكول. لو كالكول سي تري سامبل. لو كالكول سي تري سامبل. داكوغ. دونك لو كالكول سي تري سامبل. غير بشويه لك غادي تفهم، واخا تكون زليجه غير بشويه لك. خليو التي في 20% هي ترونسبور فورفيتار. غنشوفوه في لابارتي الثانيه، النوع الثاني. دابا حنا في ترونسبور اللي هو التي في ديالو 14%. ما تسبقوش الاحداث الله يخليكم. انا ما غنزربش، غير بشويه عليكم، غير بشويه عليكم، ما غنزربش تتفهموا. راه واخا تكون زليجه غادي تفهم. دونك نكملوا. دونك فهمتوا هذه كي درنا ليها لا كونطابيليزاسيون. دابا غنمشيو نصاوبوا لا فاكتور ديال الفونت، يعني لا فاكتور اللي غادي نصيفط للكليان، اللي غنحسب على الكليان. اول حاجه الكليان ديالي شنو غنحسب عليه؟ غادي نحسب عليه الفونت دو مارشانديز اللي بعت ليه والتي في عليها، وغادي نحسب عليه الترونسبور اللي خلصت عليه باش ديت ليه السلعه. فهمتوا؟ دونك لا فاكتور ديال الترونسبور هي هادي اللي خلصت عليه
انا درت ليها لا كونطابيليزاسيون عندي انا اوطون كو فورنيسور وكنبيع. دابا غنصاوب الفاكتور دو فونت. لا فاكتور دو فونت منين كتكون من الثمن ديال السلعه اللي غنبيع ليه مونطون بروت، ومن الغوميز اللي عطيتو يعني من التخفيض اللي نقصت ليه 5%، ومن التافية على الفونت، وغادي نحسب عليه داك الترونسبور اللي خلصت عليه. يعني دابا جيت تشوف معايا لو كالكول. داكوغ، يلا توكل على الله. عندك لو مونطون بروت 25,000. خاصني نحسب التخفيض اللي نقصت عليه. غنشد 25,000 وغنضربها في 5%. جربها في كالكولاتريز غتعطيك 1250. من وراها كنحسب النيت كوميرسيال. النيت كوميرسيال هو المونطون بروت ناقص الريدكسيون كوميرسيال. الريدكسيون كوميرسيال 1250. كيف قلت لكم من قبل ان لا فاكتور لي ريدكسيون كيتنقصوا و لي ماجوراسيون كيتزادوا. لي ريدكسيون هما غابي غوميز ريستورن و لي سكون، و لي ماجوراسيون اللي هما ترونسبور تيفي و لومبالاج. دونك هنايا النيت كوميرسيال باش نحسبو غنشد المونطون بروت وغنقص منه الريدكسيون كوميرسيال اللي هي الغوميز، غتعطيني 23,750. داكوغ. دونك بالنسبه لي انا غادي نمشي نحسب التافيه على الفونت دو مارشانديز هي 20%. ها هو قال لي هنايا تافيه 20%. دونك غنجي هنا وغادي ندير تافيه 20% على الفونت دو مارشانديز. كيفاش غنحسبها؟ غنشد النيت كوميرسيال وغنضربو في 20%، غيعطيني الباي اللي غنعطي للدوله على شكل ضريبه على القيمه المضافه. ديك الضريبه اللي غنعطي للدوله باش تحسبها كتشد نيت كوميرسيال كتضربو في 20% كيعطيك 4750. هذه هي لا تاكس سوغ لا فالور اجوتي اللي غتعطي للدوله، يعني ديال الدوله. من وراه كنجي كنحسب على الكليان لا فاكتور ديال الترونسبور، يعني الفاكتور الترونسبور اللي درت ليه اللي خلصت للشركه باش دات لي السلعه. 500 درهم كنحطها ديال الترونسبور، التافيه ديالها 70% بلوطو 14% اللي هي 70 درهم. دونك دابا غنحسب النيطا بيي. النيطا بيي اش كيقول لي؟ هو كيقول لي ان لي ريدكسيون كوميرسيال كيتنقصوا، لي ماجوراسيون كيتزادوا. دونك عندي هنا لي ماجوراسيون هما هادو راه كيتزادوا، تافيه و ترونسبور، و لي ريدكسيون ها هما نقصتهم. دونك نيطا بيي غنشد نيت كوميرسيال، غنزيد عليه التافيه اللي هي 20% 4750، غنزيد عليه الترونسبور اللي خلصت اللي هو 570 تافيه على الترونسبور 14% حتى هي غنزيدها باش تعطيني النيطا بيي 29,070. دونك انا الكليان ديالي اللي غادي نصيفط ليه السلعه غادي نتسالو 29,070. داكوغ. دونك نمشي دابا باش نديرو لا كونطابيليزاسيون ديال هاد لا فاكتور اللي صوب ديال الفونت، نديرها في الجورنال. داكوغ. دونك بالنسبه لو فورنيسور خاصك تعرف اشنو غيكونطابيليزي. دونك لو فورنيسور هو هذا غيكونطابيليزي اول حاجه لوبيراسيون كيقول لي فونت دو مارشانديز ا كريدي، يعني التافيه 20% وغوميز 5%، وعاد ترونسبور اللي خلص خاصني نفاكتوري عليه. يعني لو فورنيسور في الفاكتور دو فونت غيدير كليون في الديبي 34 باسكو باع ليه ا كريدي. داكوغ. في الكريدي شنو غيدير؟ غيدير فونت دو مارشانديز، الثمن باش باع عليه السلعه، يعني نيت كوميرسيال. فونت دو مارشانديز كتدخل بلو مونطون ديال نيت كوميرسيال. لي مونطون غنشوفوهم من بعد كتاخذهم من لا فاكتور. تحت من الفونت دو مارشانديز غدير التافيه 20% الباي ديال الدوله تحت من الفونت دو مارشانديز، يعني هاد التافيه هادي على الفونت دو مارشانديز. النمره الكونت ديالها 44 55.
غنمشي من ورا هادي غادي نانولي داك لو ترونسبور اللي خلصت للشركه اللي دارت ليا الترونسبور، حيت خاصني نحسبوا على الكليان. باش نحسبوا على الكليان خاصني نحيدو من الديبي ونديه للكريدي. دونك ترونسبور سور فونت 500، ايطا تي في ريكوبيرابل سور شارج 70. نيميرو دو كونت ديال شاك كونت ها هو ديجا شفتو معاك. دابا غنمشيو لي مونطون. كاين اللي غايقول لي استاذ كل كونت ما غنعرفش اشنو غادي ندخل. دونك خاصك تعرف ان كليون كيدخل بالنيت ابيي. فون دو مارشانديز كتدخل باخر نيت كوميرسيال. ايطا تي في فاكتوري خاصها تدخل بلا باي ديال الدوله 20%. ترونسبور سور فونت خاصو يدخل بالمونطون اور تاكس، يعني الثمن اللي خلصت الثمن ديال الترونسبور اور تاكس. تي في على البور باغ ديبور يعني 14%. رد البال هادي 20% على السلعه وهادي 14% على الترونسبور اللي درت ليه، هي هادي. دونك هادي هي ليكريتور كونطابل اللي غيقيد لو فورنيسور. دونك دابا غادي نمشيو وغادي نديرو لا كونطابيليزاسيون شي لو كليون. هنا تقدر تجمعهم تيفيا، تقدر تجمعهم. لا اتونسيون ما تقدرش تجمع التيفيا باسكو هادي راه كاينه في الكلاس 4 هادي سور فونت، ولكن هادي كاينه في الكلاس 3. اتونسيون راه ما يمكنش لك تجمع هادو بجوج. اتونسيون كل حاجه غديرها بوحديتها، كل وحده عندها الكونت ديالها. اتونسيون انا كنقولها وكنعاودها. يلا جمع راسك معايا حمادي. لو كليون غنشوفو شنو غيكونطابيليزي. لو كليون شنو كيدير؟ كيدير لاشا، يعني لوبيراسيون غتولي اشا دو مارشانديز ا كريدي ياك. وغادي نشوفو شنو غيكونطابيليزي. غيكونطابيليزي في الديبي اشا دو مارشانديز، وغيكونطابيليزي فاش في الديبي عاوتاني ترونسبور سور اشا اللي حسب عليه لو فورنيسور، وتحت منه غادي كونطابيليزي ايطا تي في ريكوبيرابل سور شارج. هادي اللي جمعت لك هنايا راه فيها تي في على السلعه والتي في على الترونسبور، داكوغ. وفي الكريدي اشنو غيكونطابيليزي لو كليون؟ غيكونطابيليزي فورنيسور. علاش؟ حيت شرا ا كريدي. الثمن باش غيدخل اشا دو مارشانديز غيدخل باش بالنت كوميرسيال. هادشي اللي كنقولك باش غيدخل حاول تكتبها هنا، كتب النت كوميرسيال. ترونسبور سور اشا غيدخل بالمونطون ديال ترونسبور اور تاكس. ايطا تي في ريكوبيرابل سور شارج غتدخل بالمونطون ديال تي في سور اشا و تي في سور يعني تي في سور فونت و تي في سور ترونسبور اللي هي 4820. دونك غتشد 4750 ديال تي في 20% وغتزيد على هادي وغيقيدها الكليان في الديبي في الكونت ديال ايطا تي في ريكوبيرابل سور شارج. وفي الكريدي غادي يقيد فورنيسور. دونك دابا كنت شرحت لك دابا النوع الاول ديال لو ترونسبور باغ ديبور.